السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. هاد السيدة هادي كتبيع هاد الطلامط، عندها 4 ديال الطلامط ديال المبرة الحرة، وحدة فيها 5 مترو و3 كل وحدة فيها 2 مترو و50، كل طلميطة فيها 2 مترو و50، وعندها 14 الخدية كبارين، 90 سنتيم، والثمن كتطلب فيهم 2000 درهم، والرقم التليفون ديالها 06 45 67 33 50. اللي بغاهم واللي مهتم يتواصل معها في الرقم ديالها. السلام عليكم. معنا اليوم هاد الدارة ديال الطلامط العشاق المبرة. كيسولونا على الناس بزاف. المبرة الاولى هذه نتوما كيف ما كتشوفوا، ها نتوما اللوينات اللي فيها ال bleu marine ومحفره. هاد الحفاري راه فيه الصقل اللي ما كيبانش، وفيها ال beige وال marron، ال bleu marine وال beige وال marron. نتوما كتشوفوا المخيدات، ها هو الطلميط، خاصها غير واحد الصبينه، ما مصبنينش. هانتوما راه بغيت نصبنهم ولكن كاين الجو ديال الشتا. هاد الطلميط هو اللي فيه الطلاقيه هنا، ها هي راه ما كتبانش. هادي راه المبره الاولى، المبره الصحيحة، كيسولوا على الناس بزاف، كاينين العشاق ديالها. نتوما راه ماشي ديك المبره اللي كاينه دابا الرومية اللي كتنتفها، والو، صحيحه صبن ورد. الخياطة هذه ديال الشنطة راه رجعوا لهاد الخياطة دابا طالعه à la mode حتى هي. كتشوفوا كيفاش كتجي فيها التفريشه. التليفون راه ما عطاهاش حقها في التصوير، ولكن المهم انه مبره صحيحه، المبره الاولى اللي بغاتها مرحبا. انا غادي نقول لكم العبارات، ها هما المخدات ديالها كلهم بحال بحال. كاين واحد المخدة اللي الراس ديالها خصو يتزير ولا تبدل السلسلة كاملة، وكاينه مخده اخرى طيحي لها السنينات الا بغات تسد السلسلة كتعكس شوية. هانتوما كاينين 4 الباستات، 2 3 4، وكاينين 8 ديال المخاد. ها هي طلامط، كاين متر 86، متر 80، متر 57، طلامط ديال 70، والمخاد كاينين 8 ديال 65، والمزاود كاينين 4، والثمن ديالها 350 درهم، ثمن مناسب. 06 96 86 55 71. اللي بغاتها مرحبا، راه كاين الارسال داخل كازا وخارج كازا. راه باقا نقية، المبره الاولى باقا مزيانه، مخدومة بالمجدول. المخاد 8 والمزاود 4 والطلام 3. راني قلت لكم ال métrage ديالهم. هانتوما راه ما فيها حتى شي حس على العيب، باقا نقية. كاينين العشاق ديال هاد المبره كيسولونا على الناس بزاف، ها هي دابا موجودة. السلام اختي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير هانيه اختي. بغيت نحط عندك هاد الماطلات جوج، كاينه هادي باقيين جداد اختي، كاينه هادي وكاينه هادي، راه جوج اختي. ها هما اختي، غير حيت مع رحلت كان عندي بيت الدراري في الدار الاخرى ودابا ما بقاش داكشي علاش بغيت نبيعهم، باقيين جداد يلاه خديتهم مفصلاهم انا، فيهم polyester وال éponge، خفافين وزوينين وصحيين. ها هما اختي راه باقيين جداد، عندهم ديك ديالهم الغشا ديالهم، كتحيدي كتصبنيه وكترديه، الا توسخ كتصبنيه. اختي بالنسبة للثمن كنقول اختي 600 درهم في الوحدة، قابله للتفاوض اختي. هانتي الجناب ديالهم راه مخدومين اختي، هانتي شتيهم زوينين. هي هاد اختي كاينين جوج 600 درهم الوحدة. بالنسبة للمدينة الدار البيضاء، تليفون 06 26 06 66 49. شكرا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. عندي واحد 3 طلامط كبار وجداد جداد، ها هما جداد. شوفوا كيفاش دايرين الشونيز ديالهم صحيح. كاينه 4 متر، كاينه 3 متر، كاينه 2 متر، و14 مخده، ها هما بالسفيفه ديالهم، شي حاجة نقية. فيهم هاد الوجه وفيهم هاد الوجه اللي بغى يدير، ولكن احسن هاد الوجه. والطلامط حتى هما فيهم جوج وجوه، ها هما حتى هما فيهم جوج وجوه. طلامط جداد، ها هما فيهم 4 مدورين، حتى هما بالسفيفه، حتى هما جداد. ها هما الطلامط مخاد، 14 مخده باقيين جداد. شوفوا السناسل كيفاش دايرين. الطلامط كيتعرفوا غير من المخاد واش فيهم سلسلة مزيانه ولا لا. ولا ها شتي واعرين واعرين وجداد. الثمن ديالهم 550 درهم. 4 متر، 3 متر، 2 متر، 14 مخده و4 مدورين. الثمن ديالهم 550 درهم. 06 26 02 89 94 كازا. السلام عليكم. معنا اليوم هاد الداره ديال الطلامط كما كتشوفوا مخيدات. انا عمرت لكم هاد المخدة باش تشوفوا. نتوما كيف ما كتشوفوا باقا نقية، هانتوما الخياطة ديالها ميته مدفوعة على قبلها، ماشي السواقيه، باقا واقفة. نتوما وهذا التلميط مخده بالورده. هذا التلميط هي راه في الخضيضر، راه ماشي التركوا. التليفون عطاها اللون ديال التركوا، ولكن هي راه في الخضيضر، الخضيضر والصفر. باش نكون واضحة معكم، هاد التلميط انا بالعاني تعمدت هو اللي نصور به، هو اللي فيه الزيادة. هانتوما ما كتبانش. دابا الثوب الرومي الاول فيه الزيادة، فين وريتكم في الاول، وهنا هنا وهنا. الثوب الرومي الاول هذا الرومي الصحيح صبن ورد، ما عندي ما نقول لكم، راها مستعملة ولكن راه باقا جديدة، ما مصبناش بزاف. الثوب باقي واقف، وراه داره كبيرة، الثمن ديالها مناسب. انا غادي نعطيكم العبارات، نوريكم الخدمة الاولين. ها نتوما راه فيها 4 ديال المزاود، مزاوده هما 4، والمخاد راه كاينين 14، راه ماشي التركوا، راه الخضيضر والصفر. هانتوما كلها بحال بحال، كلها نقية وكلها زوينة، ما فيها حتى شي حس على العيب، باقا بالسناسل ديالها بكلشي. 4 المزاود، 14 مخده، والطلامط كاينين 4، كاين التلميط فيه 2 و46 قريب ل 52 و 22 22 62 و 70. العبار ديال الطلامط 70، والمخد كاين 14 مخده ديال 70، والمزاود 4 ديال البونج، والثمن 600 درهم، ثمن مناسب. 06 96 86 55 71 كازا. وراه كاين الارسال داخل كازا وخارج كازا. نتوما كتشوفوا راه باقا في حاله جيدة، والثمن ديالها مناسب، اللي بغاها مرحبا. الخضيضر ماشي التركوا. السلام عليكم اختي، كنشكرك بزاف على المجهودات ديالك، الله يجازيك بالاحسان. عندي هاد 3 pièces في البديع، وعندهم السبوره في ال doré كما كتشوفوا، ها هو كيمشيو على هاد الشكل. 3 pièces ب 200 درهم. كاينه الكبيرة moyenne صغيرة، هي هادي راه فيها 27 سنتيم، اللي بغى العبار الكبيرة فيها 27 سنتيم، يعني عبرناها الكبيرة. هادشي غادا وكتهبطي. المهم ها هما على هاد الشكل، شي اللي بغاهم يتصل بيا مرحبا. وعندي هذا غنصول ضيع حتى هو، راه هادشي راه باقي كلشي جديد، ما قديم ما والو. ها الفاس كما كتشوفوا على هاد الشكل، ها هو هذا اللي بغاة 100 درهم. وعندي هذا اللي حداه حتى هو في هاد البو مربع، ها هو 130 درهم. ها وعندي هذا اللي بغاة 30 درهم، والاخر اللي حداه 20 درهم، يعني جوج ب50 درهم. اللي بغاهم يتصل، اللي مهتم العشاقه. النمرة 06 95 02 26 45، 06 95 02 26 45 كازا اناسي. اللي بغى شي حاجة مرحبا، راه فيها المكالمة وفيها الواتساب. السلام عليكم. عندي واحد 8 المخاد، ها هما اللي بغاهم، اللي بغى يعمرهم ولا، ها هما 8 المخاد، كنقول فيهم غير 100 درهم، اللي بغاهم يجي ياخذهم. 8 ديال المخاد هما جداد يلا مخيطين. 06 26 02 89 94، مخاد ديال 70. بسم الله. السلام عليكم. انا عندي هاد العمارة، ها هي من الاولين، العمارة اللي كانوا كيديروا فيها اتاي، ها هي دا النحاس، ها هي. الرجيلات كنطلب فيها 150 درهم. عندي هاد المبخره حتى هي من الاولانيين مستعملة 150 درهم. هادي راه déjà حطيتها في الفيديو، كنطلب فيها 200 درهم. اللي بغاهم مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 43 33 74 كازا. وشكرا اختي. بسم الله. السلام عليكم. انا عندي هاد المبخره، ها هي النحاس، النحاس الاولاني، ثقيلة، كنقول فيها 200 درهم، راها متوسطه. اللي بغاها مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 43 33 74 كازا. وشكرا. بسم الله. السلام عليكم. انا عندي هاد الصباط، ها هو جلد vrai cuir، ها هو النمرة 43 كلاسيك، ها هو كله cuir، ها la marque ديالو بريان كراس، ها هو ما حاجاكم، هو ما محيش ملبوش بزاف ديال برا، ها هو صحيح. كنطلب فيه 250 درهم، راه vrai cuir، ما فيه حتى نمشه ولا حرده ولا جرحه ولا والو. اللي بغاة مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 43 33 74 كازا. صباط كلاسيك. السلام عليك اختي، كي دايرة؟ لاباس بخير، الله يجازيك بالخير. الا ما حط لي عندك هاد الطليمطات 4، هاد اللون للتذكير، هذا لون كرونه ماشي احمر، كرونه كرونه ناصح. هاد الطلامط 3D كيتلونوا صافي. ها انت اختي، ها ال métrage ديالهم، عندي فيهم 4 طلامط، 4 متر و30، 2 متر و30، 2 متر، 2 متر. العرض ديال 70، 11 مخده ديال 90، يعني مخدات كبار، 14 مزود حتى هما كبار. ها التليفون ديالي العادي والواتساب، مرحبا. طلامط زوينين واعرين. هذا كنعاود نقول لكم راه كرونه، وهذاك الاخر turquoise. التليفون ما عطانيش الالوان اللي بغيت. على كل بالنسبة للمخاد نوريكم كيفاش مخدومين. هما هادو كلهم باقين جداد، هادو هما المخاد، ها كيفاش مخدومين. ها هو هنا يمكن كيبان شوية كرونه، مخدومين بحال هكا كلهم وباقين جداد. ها المزاود هما هادو، نعاود نوضحهم لكم هنا، هما هادو المزاود. ها المزود التحتاني بحال هكا والفوقاني بحال هكا، التفريشه ديالو بحال هكا. المخدات بدون استثناء مخدومين زوينين وباقين جداد وناصعين. ها انت كلهم اللي غادا تجي تشري بطبيعة الحال غتجي تشوف. ها انت بالنسبة للتفريش، التفريشه ديالهم ها هي كتبان بحال هكا. هادو المزاود 14 مزود، التحتاني والفوقاني. ها الصنعة ديالهم كيفاش راها غاده، ها كلهم. والتذكير عاوتاني، هاد الطلامط فيهم جوج الوجوه، كاين هذاك الوجه اللي وريتكم وهذا، هذا بالكرونه وبال turquoise. مرحبا بكم جميعا، اللي بغى الف مرحبا. ها هذا الوجه الثاني باصفر. السلام اختي، اش اخبارك؟ كلشي بخير، امورك مزيان؟ عافاك بغيت نحط عندك واحد aspirateur، ها هي، ها la marque ديالها، فيها 750 واط. ها منين تتشعل، ها منين تتجر ال prise، ها هي باقا في l'état مزيانه، باقا نقية. ها هو. هذا اللي تيديروا فيه الكاس ديالها، ها اللي شتيها باقا مزيانه نقية. ها la marque ديالها، هاد سميتو راه تتزاد فيها وتتنقص، كتزاد وكتنقص. بغيتي تدير على طولها، بغيتي تنقص منها. ها هي فيها جوجات، هاي غنخدمها مجهده. بقى غير توا هزاتو. تتسبيري مزيان، ماركة مزيانه. تليفون 06 37 92 94 32، كازا عين السبع. ها الاخرى هاي، ها la marque ديالها، هي راه في حاله جيدة، باقا جديدة بالكرتونه ديالها. باقي بالوراق ديالها. ها les accessoires ديالها، هادي ديال الشراجم، هادي حتى هي تدار في سميتو تتزير tuyau، هادي حتى هي الشطابه ديال اي حاجة صغيرة، ديال ال fauteuil، ديال اي حاجة تتسبيري مزيان. ها الوراق ديالها هما فيها 700 واط. ها la marque ديالها. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم خرجنا شوية على les modèles ديال البروكار، جبنا لكم هاد المبره المحفره في القهوي اللي ما كيبانش ليه اللون مزيان، هذا راه القهوي وال doré وال beige. كيف ما كتشوفوا المخدة راه بال pâte choix بالقهوي حتى هي، والمخده كلها دايرة بال câblé. وكيف ما كتشوفوا هذه هي التلميطه ديالها. شوفي بالنسبة لهاد ال pack فيه 13 متر ديال التلميطه، وفيه 10 المخاد ديال 90 على هاد الشكل هذا. 13 متر ديال التلميطه و10 المخاد ديال 90 على هاد الشكل هذا، والثمن كيبقاو 1100 درهم. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة. اليوم جبنا لكم هذا البروكار هذا في ال gris وال doré كيف ما ديال 90 على هذا الشكل هذا، deux faces، ال face الاول نص نص ودخلنا ليه ال délavé من الوسط وباللسانات وال galon، وداير كله بال câblé. وال face الثاني simple ديال التلميطه. كيف ما كتشوفوا بالنسبة لهاد الداره فيها 10 المخاد ديال 90 وفيها 13 متر ديال التلميطه، كل واحد كيفصلها على حسب العبارات اللي عنده. واللي شاطلك منها شي حاجة راه كديري les cadeaux ولا les petits coussins، كل واحد على حسب الذوق ديالو. بالنسبة للثمن كتبقى ب1000 درهم، يعني ثمن في مستطاع الجميع، 1000 درهم. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا على الرقم اللي كيبقى ظاهر على الشاشة طيلة الفيديو. مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم جبنا لكم هذا البروكار الذهبي داخل فيه القرونه. كيف ما كتشوفوا المخدة على هذا الشكل ديال 90 deux faces. ال face الاول داير كله بال câblé و double لسان وال galon. Voilà، هذا ال face الاول وهذا ال face الثاني، ال dégradé ديال الطلميطه. بالنسبة لهاد الداره فيها 4 طلامط، جوج فيهم متر ونص متر ونص، وجوج فيهم 3 متر 3 متر، فيهم 6 ديال les coussins و4 ديال les cale-dos و9 المخاد ديال 90، والثمن كيبقاو ب1600 درهم. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا في الرقم اللي كيبقى ظاهر على الشاشة طيلة الفيديو. مرحبا والف مرحبا.